السلام عليكم الخوت الخواتات، نتمنىكم تكونوا ان شاء الله بخير وعلى خير. اليوم عندنا ان شاء الله فيديو جديد على القناة ديالنا. نتمنى ان شاء الله يعجبكم فيديو ديال ايلان، الطريقة ديال التحضير ديال ايلان من دون حليب وتتجي زوينة. نتمنى ان شاء الله تعجبكم وتتابعوا معايا الخطوات. غادي نستعملوا فيه زويته بلديه، عندي هنا زلافه صغيرة ديال ايلان، غادي نستعمل شوية ديال الملحة، طريف ديال الشكنجبير طري، وجوج ثلاثة ديال الضروس ديال الثومه. وبالنسبة فاش غنديرو يطيب، غنديرو يطيب غير في الطنجره، يعني ما غنسدي لا في كوكوط لا في حتى شي حاجة. هو اصلا دغيا تيطيب تقريبا 15 دقيقة تيكون عندنا الا واجد، يعني ما تياخدلناش وقت بزاف، ونفس الوقت صحي ومزيان الدراري الصغار والكبار. صراحة ديال بالنسبة اللي عندهم فقر سميتو في الهشاشه العظام شحال من حاجة، يعني كلشي تبارك الله تعرف الا شنو الفوائد اللي فيه. نتمنى ان شاء الله تجربوا بهذه الطريقة هذه وتيجي بنين بزاف. تقريبا درت هنا واحد 4 المعالق ديال الزيت البلدية، ومن بعد درت ديك الثومه وشكنجبير. دابا غنخوي عليه الماء طايب وانا تنحرك بزاف باش ما يتكورش، غنديرو يطيب. بالحق فاش ديروه على البوطه تيطيب يدكم يتحرك، يعني ضروري تبقاو تحركوه مزيان باش ما غاديش يتحبب ليكم، ونفس الوقت ما غاديش يلصق. وقتلوا عليه البوطه، نقصوها مزيان وخليوه يطيب على خاطرو. نتمنى ان شاء الله تجربوها. صراحة كان تقريبا ما بين 15 دقيقة. من بعد 15 دقيقة طاب لي ايلان، قدمته هنايا في الزلافه وزدت عليه شوية ديال الزيت البلدية من الفوق وشوية ديال الزعتر. صراحة كتيجي بنين بزاف. بالنسبة للزعتر الا بغيتو ديروه نيشان في الطنجره ديروه، بالاخير خليوه حتى الاخر باش ما يطلق لكمش ديك المرورية ديالو. والصراحة كتجي بنين وجا خاطر. نتمنى ان شاء الله تجربوه ويعجبكم، ويعجبكم فيديو بارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم والحباب ديالكم. نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. مع السلامة.